شباب راح اقبل 50 طلب صداقة، واول واحد يدخل معاي اللوبي راح انفذ طلبه مهما كان. والله بيشو بيشو، والله انا من متابعينك من العراق، والله والله انا من متابعينك يا بيشو. يا هلا والله بالعراق، منور. بيشو بيشو، عادي اطلب منك طلب؟ حتى لو رفضت عادي، ابقى احبك يا بيشو. حبيبي، تفضل. يا بيشو، انا ولا مرة شاحن ال RP، ولا بعمري شاحن ال RP. ولك يا عمري، خلاص ابشر. هو انا اساسا بين اصور مقطع، اي طلب يطلبه المتابعين راح انفذه، يعني اعتبر طلبك وصل. لا بيشو، كل شيء ما اريد، كل شيء ما اريد والله. ليش؟ ما اريد ال RP منك. اريد مثلا اسوي لي تحدي، اذا اجيب عليك 5 كلات او 10 كلات تشحن ال RP او هيجي. خلاص اسمع، التحدي 100 مشترك يشتركون من هذا المقطع واشحن لك. والله؟ ايه والله العظيم، بس 100 مشترك. اشتركوا اشتركوا يا ولد، رحمة الله، اشتركوا اشتركوا اشتركوا.